السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتي المتواضعة. نتمنى ان شاء الله تدعموني بلايكاتكم وما تنساوش تخليوا لي اشتراكاتكم للقناة وتفعلوا لي هذاك الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. واكيد اكيد مش راح نقصر معاكم، صار ملا انتم ثاني ما تقصروش معايا وتهلاو، خليوا لي هذاك ال j'aime للفيديو وما تنساوش ال partage باش تعم الفائدة. المهم حبيباتي، انا كنت يعني هذا الفيديو ماهوش يعني تاع العام هذا تاع العام اللي فات، كنت صورته العام اللي فات وما حطيته لكمش. صار ملا قعدت في تليفوني قلت نفيدكم به ونفيدكم بالمشتريات نتاوعي، يعني العام، يعني باش يعني تدخلوا وتشوفوا وتديو فكرة. كما راكم تشوفوا البنات، انا هنايا في المشتريات نتاوعي تاع يعني قبل رمضان شريت بيدون تاع الايزيس تاع 5 يطرات. يعني هذا الايزيس تاع اكسترا هذا راهو ما شاء الله يهبل يهبل، راهو يدير 43000. وشريت هذا الصانيبو تاع امير، وشريت بيدونه صغيرة نتاع الجافيل، وشريت هذوك البونجات تاع الماعن، وشريت ثاني الصابون يعني بما انه يعني نستعملوه بزاف نغسلوه بزاف. هنا حبيباتي، شريت هذا البيدون تاع الزيت، يعني في هذاك الوقت، شريته يعني 62000. يعني في هذاك الوقت، يعني كل ما يوصل يعني وقت رمضان راح يختفي هذاك الزيت تاع إليو، تلقاو غير هذا ولا تلقاو هذاك تاع لابيل ولا صافية. المهم انا شريت هذا، ترمو يعني خفيف وخفيف، يعني ما فيش الريحة. المهم هنا حبيباتي شوفوا البنات، هنا السكر، يعني ديما تركزوا على السكر. انا هنايا في هذا المشتريات شريت 4 كيلو كما راكم تشوفوا، نحيتهم كامل يعني من الساشي نتاعهم، يعني كانوا هكذاك مكاشتين. شريت كما قلت لكم، 4 كيلو. انا موالفه يعني في رمضان نشري تقريبا، حتى 10 كيلو تاع السكر، لانه نحتاجوه بزاف في رمضان ويبقى لنا حتى يعني للعيد الصغير، باش من يعني كي يحق العيد الصغير ما نكثروش بزاف بالمشتريات، نلقاو يعني تبقى لنا بزاف حوايج. هنا حبيباتي شريت كيلو تاع طماطم، وشريت كيلو نتاع الهريسه. الهريسه شريت فردية، يعني تاع 500 غرام، 500 غرام. وهنا حبيباتي شريت، هذيك الباطه نتاع المايز، وشريت، ثاني هذيك الباطه نتاع الزبدة تاع ميل اغ، هذيك ثاني نوعية ما شاء الله مليحة تهبل. وشريت هذا الكسكس نتاع المسفوف، هذا تاع المسفوف البنات ماهوش متوسط وماهوش رقيق، هذا راهو تاع المسفوف، كنت شريته العام اللي فات وعجبني ما شاء الله. اكيد لو كان نلقاه يعني سنة كون نزيد نشريه. هنا حبيباتي شريت النشا، وشريت نواة كوكو كما راكم تشوفوا البنات. هنا هاد العفايس نشريوهم كما نشا، نستعملوا به التحليات. شريت ثاني هذا الروز. شريت العدس الاحمر، العدس الاحمر في رمضان انا نستعملو بزاف la soupe. شريت ثاني هادو 3 بايط نتاع الطو، هاد الطو هذا يدير 34000. شريت انايا ذوق تاع الطماطم يعجبني بزاف، بالخصوص كي نديرو في البوراك. هنا حبيباتي شريت الملح هذاك تاع طارق ثاني هايل، وشريت زوج ساشيات صغار تاع لحظة، وشريت يعني باكي واحد تاع الخميره الفورية، يعني شريت غير الصغيرة تكفيني يعني شهر complet. وشريت ثاني رطل نتاع اللوبيا. على بالي رايحين تقولوا لي اللوبيا واش حبيتي ديري بها. ما نكذبش عليكم البنات، انا في الاواخر نتاع شهر رمضان ندير اللوبيا، نسخف عليها ونديرها. شريت ثاني هذو الباكا زوج تاع الكاطو، هذا الكاطو نديرو به التحليات في رمضان. شريت هنايا يعني 500 غرام نتاع المشماش المصبر، وشريت ثاني، العين، وشريت الزبيب. الزبيب شريت نص كيلو 500 غرام، وهذاك العين شريت يعني قيس 60000 في هذاك الوقت، شريت قيس 60000 مازلت شافيه عليهم. وهنايا هذاك شريت ثاني، كاوكاو إفيلي شريت، 25000. وهذو البنات شريت، ب10000، وشريت، ب15 تاع السوريز، وشريت الكيوي. يعني عجبوني بصراحة وقلت نجربهم ندير بهم الطاجين الحلو، ويعني درتو يعني ما حالفنيش الحظ اني نديرو في رمضان ودرتو مور رمضان. صدقوني جا ما شاء الله، جا البنه تاعو روعه. شريت ثاني هذيك الباقه تاع الرند. وهنا حبيباتي نجيو للتوابل. انا التوابل كي نبغى نشري التوابل نشري قيس 20,000، كل حاجة نشري منها 20,000. 20,000 تاع فلفل اسود، 20,000 تاع زنجبيل، 20,000 تاع كزبر، و20,000 تاع كمون، و20,000 تاع فلفل حمار او البابريكا. وشريت ثاني 20,000 تاع الكركم، وشريت 10,000 نتاع المرمز. 10,000 تاع المرمز، هذيك 10,000 تاع المرمز انايا نخلطها مع الفريك باش يعطي لي بنه على بنه. في رمضان ندير الشوربة تاعي تاع الفريك نخلط فيها يعني قيس، يعني في ال porte-manger اللي نحط فيها الفريك نخلط فيها قيس 3 مغارف ولا 4 مغارف نتاع المرمز مع الفريك. صدقوني البنات يمد واحد البنه في الشوربة تاعكم تجي ما شاء الله، يعني غير جربوها بهذا الطريقة. صدقوني البنات والله غير يمد واحد البنه كي نقول لكم يجي بنين، هذيك الشوربة تاعنا تجي بنينه روعه روعه روعه. المهم حبيباتي انا حبيت نحط لكم هذا الفيديو اليوم باش يعني تديو فكرة على المشتريات، يعني اذا كانت خاصتكم حاجة ولا يعني لقيتوا حاجة يعني ما درتوهاش وتشوفوها في هذا الفيديو تشريوها. هنا البنات شوفوا هذا ثاني المايونيز، هذا صدقوني هذه صلصه المايونيز من اروع ما يكون، صدقوني بزاف هايل. راهي دير 34,000 ومازالها بنفس السومه. زدت شريتها هذه المرة، واكيد راح نزيد نصور معاكم المرة هذه المشتريات نتاوعي نتاع رمضان، اكيد نلايمهم ونصورهم معاكم. شريت ثاني هذه كريمة الطبخ، وشريت الفرماج هذاك تاع البيدونه تاع موندور، وشريت هذا الجبن الحقيقي. صدقوني هذا من اروع الاجبان اللي جربت، بزاف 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 بنين. سنة كنت حوست عليه وما لقيتوش، وبصح اكيد سنة راح نشري من هذا النوعية تاع هذا الباطه. هذا الفرماج صدقوني من اروع ثاني ما يكون. سنة راح نشري منه، نشري تاع البيدونه ونشري ثاني تاع هذا الباطه. صدقوني بزاف بنين، واش نقول لكم يعني روعه روعه. اما هذا الفرماج تاع هذا فرماج râpé، هذا تاع سبيدو ما شاء الله، هذا ننصحكم به تشريوه. هذا تاع امازيغ والله ما على باليش، انا نسيت شوية. هذا ننصحكم انكم ما تدوروش له جهته. تالمو ثاني هذاك اللي البلوطه تاعو هذيك الصفراء كما تقول اختي المزيوده، هذيك ثاني ما ننصحكمش ثاني به. جربتهم العام اللي فات وما عجبونيش. افضل يعني الانواع تاع الفرماج râpé، سبيدو وهذاك نابولي، وثاني هذاك ثاني تاع تارتيليس، هذاك اللي يجي ال sachet تاعو بالاسود، ثاني هذيك ثاني من نوعية ثاني ممتازة ثاني بالتجريب. هذوك هما اللي ننصحكم انكم تشريوهم. يعني الفرامج الاخرين غير ما كان له يعني تخلطوا. هنايا حبيباتي ثاني كنت نسيت، ثاني ما صورتش ثاني هاد الانواع نتاع ورق الديول. انا كنت شريت ثاني في ذاك الوقت، ثاني شريت وقيلا 4 ولا 5 والله ما شريت. المهم شوفوا كنت نشري تاع 3 ب20,000. هادو تاع الملصوقه ثاني من اروع ثاني ورق الديول، يعني ننصحكم انكم تشريوهم ما شاء الله، يعني كتكمله. اذا حبيتوا تشريو هذاك تاع العائلة، هذاك ثاني من اروع المنتوجات الجزائرية. نقول لكم حبيباتي فرجه ممتعة.